مدام، كيف اجيتي لعندي على البيت؟ قصدي ليش ما قلتي لي انك حابة تجي لعندي؟ كنت انا يلي جبتك معي لهون. بس انا مبسوطة بجيتك لعندي عن جد. ماما، شوفي مين اجى لعنا على البيت. هي مدام الاستاذ ابهي يلي انا بشتغل عنده. تفضلي لجوا. أنا مليت من تمثيلك سي مونيكا. أنتي طلعتي مو بريئة وكذبتي علي. بس بعد ما أجيت لهون صرت بعرف كتير منيح إنك وحدة كذابة لدرجة كبيرة، وبعرف على شو ناوية. مدام بترجاكي، شو يلي عم تقولي؟ تفضلي لجوا إذا بتريدي. بس سي مونيكا. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.